أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عاد العدو للإنسان. سبحان الله. نفسك التي بين جنبي. عاد العدو. لكن. الناس ما بيفكروا، شايف؟ سبحان الله العلي العظيم، لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، يا ربي أعفو عنه، قونا على تعاطي يا ربي حبيبك عجلا مشروب قولوا المسؤولة لولا صحبة صوبت الرجال ما في حياة حياة يكون شذى شذى الله هذا اي سبحان الله غليلا ما يشكرون هؤلاء اللي يفكرون <تصفيق> <تصفيق> الناس يظنون أنه هذه الحياة الدنيا ناتي ونذهب نعيش ونذهب لا قل من يفكر عن حقيقه الدنيا وما فيها من انواع حيوانات من الوحوش منهم من يطير منهم من يصبح منهم من, من يركض لكن انسان في زماننا هذا ما بقي من يفكر، معظم الناس أصبحوا مركوب لنفسه مركوب فهمت؟ مركوب لشيطان، عيب عليه اكمل المخلوقات الله عز وجل خلق الانسان هو خالق هو خالق لا خالق الا الله لا خالق الا الله ما يفكر تفكر ساعة ، خير من عبادة سبعين سنة في هذا الزمان ناس ترك تفكير شيطان سلكهم إلا الطرق لأجل يشغلهم عن الحقيقة الناس يظنون أنهم خلقوا أم وجدوا على على الدنيا صدفة يسأل أنتم نزلتم بالأفة من السماعة هيدا <applause> كيف عم كيف هذا؟ ما في فكر، اذا ما في فكر لا ينجح انسان، فكر يوجه الى الحق او الى الباطل الى الصواب او ما تفكر تجد حق والباطل اذا فكرت تجد من الغلط من الصحيح لكن اصبح اصبحنا في الزمن ناس ما عندهم فكره ما في فكرة عندهم، كيف شو فكرك من الدنيا، ما هم يعلمون، ما يعلمون، يشغلهم بشيء هلي لا طعم لهم. عبو الدنيا بالمدارس شو عالمون لا شيء ما في بس اشغال اشغال الناس به ما لا يعنيهم ما لا يعني ما لا يعني أدنى مرتبه ما لا يعنيهم والاصل لازم إنسان يترك ما لا يعني حيث يقول النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرأة تركوا ما لا يعني الناس عايشين في الدنيا هلا مش مشغول لا يعني ولكن يشغل شيطان نفوس البشر بالحرام اللي يضر الناس ولا ينفعهم يقول هلا صار صار الدنيا وصل للغاية من الرهابية مدنية رحبية مدنية. مدنية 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 هذا المدنية ان يشغل انسان بما لا يعنيه حرب <applause> مدنيه كيف هذا يشغلهم شيطان خلق بمعظمهم اسمه حمار الشيطان الشيطان يشغلهم، الناس يشتغل للشيطان، ما يشتغل لله ولرسول الله صلى الله عليه وسلم، شو هذا؟ شو هذا؟ رزالته. كيف هذا تقولون يقولون أنه إن وصلنا للغاية في المدنية مدنية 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 وصلنا هي وصلنا أنت أصبحت عشاكم حمار الشيطان أنت تقول وصلنا للغاية ها شخص. شخص. أنت تشتغل للشيطان من المغرب إلى المشرق عالم الإسلام كذلك يشتغل للشيطان ولا واحد يهمه أن يشتغل بربه جل وعلا بإقامة شعائر هل الله عز وجل أمرهم شو هذا كيف يقولون أن وصلنا في ذروة المدنية في الذروة كيف ذروه وقت أصبحت حمار الشيطان ترسل وصل للغاية، هذا الغاية، والدنيا هلك يشتغل لأجل الشيطان، ما يشتغل لله، كيف تقول أنت؟ أنه وصلنا للغاية، كيف يا وصل؟ أنت حاشاكم حمار الشيطان بعدين تقول نحن وصلنا اوج البلاء اوج البلاء للمدنية بالعربي اوج البلاء لل أوج حيث وصلنا مستوى اللي ما وصلوا السابقون الاولون السابقون الاولون كانوا يركب نفوساً وانت يا حمار قريش <applause> بهذا الزمان لا حد ولا يناد حمار الشيطان. هم كانوا راكبين نفوسه انت تترك شيطان يركبك انت بأصوات حمار الشيطان وتفتخر نحن وصلنا <سؤال> أوجب <جبالا> على من الحضارة مدنيه حضارة <سؤال> حضارة حضارة قول أنت صحيح حضارة <سؤال> حضارة ما <مش> شاء <عميق> الله شو حضارة هيك <أه> <صفح> ايه <سؤال> بس صرت واصل غاية في الغاية في الحضارة ما <موارد> بعرف لأن بعرف بكيرك وأنت أصبحت حمار الشيطان أجلكم أجل الله أصبحت واصل للغاية في الحضارة ناس ما ما يعمل أي عمل لله أو لرسول الله صلى الله عليه وسلم أو للبشرية أو للحضارة يقولون نحن وصلنا الجمالة من الحضارة تبريكات مبارك ما شاء الله أنك يا هي الشيطان مبروك مبروك خلي يركبك يا حيوان الناس هكذا صار شيطان شيطان جعل الناس حمارا له حمير الشيطان من المصري الى المغرب ما بقي لا عرب ولا ترك لا مسلم ولا مسيحي ولا سرياني ولا يهودي اصبحوا اصبحوا همار الشيطان <سؤال> مش خادما لشريعة الغراء المحمدية مش طالبين أن يكون أن يكون عبدا عبدا لربه جل وعلا تركوا بوليه اصبحوا في مقام في مقام حماريه قالوا هذا مقام هذه لبسنا اي أيوة نحن ندعي اننا وصلنا للهوايه في الحضاره مقام مقام ان يكون حمار الشيطان حمار النفس تبريكات تبريكات اصبحتم حمار الشيطان او حمار النفوسكم أو حمار نسايكم كما نسايكم بعدين تفتخروا نحن وصلنا أوجب عليها الحضارة مرحبا تبريك يا اهل الحضارة هل وصلتم او او صلكم معلم تبعكم من المعلم تبعهم <معلم> <معلم> شيطان شيطان معلم تبعهم مش معلم سلاه رئيس المعلمين رئيس المعلمين مش معلم, <معلم>, <معلم> جاء رئيس المعلمين مدير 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 اصبح اصبحوا هم مال الشيطان خليل <نحن> نعم يفتخرون بهذا الرتبه اذا كلفتم بخدمه الرب جل وعلا بيقولوا ما لنا وقت لاننا مشغولون بخدمه حماريه للشيطان ما لنا وقت فرصه من شان نشتغل بامر السماء بامر الملك لا نحن مشغول أه. هذا صفاته نعوذ بالله الله يا رب إبعثنا ملكاً نقاتل في سبيل الله يا رب فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين طرفة عين يجعلك أو يجعلك حمار الشيطان هذا مهم هذا الصحبات هل نحن نحكي <applause> من الأرض من السماء من كل شيء نحكي <applause> مهمات لا يوجد أحد يسمع منا ولا يصدق كلامنا لا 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 نحن طريقنا تمام ديمقراطي خلي يركب شيطان علينا حتى نكون ديمقراطي <مؤكري> <مؤكري> أَصْفَاتُمْ <في> حمار الشيطان وين شريعة الله اللي <هل> شرفكم شرفكم في دنيا <من> أخرى أيها العرب أيها المؤمنون أين تركتم ذاك الشرف <أيه <العرب> <أيه <المؤمنون> واتبعتم الشيطان والنفس والهوى وأصبحتم أسيرا للدنياكم الدنيا جيفة نطالبها كلاب نعوذ بالله الله يسعف يا ربي يا عنا بجاه من أنزلت عليه سورة الفاتحة الحرام والدت حتى والدات مش راضي نفوسنا لكن واردات من فوق جاي تعليما وتصريحا وتشريحا احوالنا في الدنيا هلك. يزك، يعانه. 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 وصلنا للحضيض. يعانه يعانه. ثواب يا إذا يقول النبي عليه السلام: أو ناتك إنها الأمور أنها ترتعين. صدق رسول الله. يا رب. فاتحة. 我们什么呀？<clears throat>